ببرنامج حكيم الأنف والأذن مع الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن. حكيم الأنف والأذن. انا عندي عيانه من اسوان ما انساهاش ابدا، عملنا لها الحقيقه، انا مش عايز احرق الموضوع، لكن نشوف الفيديو اللي جاي ونشوف العيانه جوه اوضه العمليات وهي على ترابيزه العمليات بتقول ايه وشكلها عامل ازاي ونفسيتها عامله ازاي، ونرجع لكم مره تاني. قولي بقى. انا بقالي 4 سنين تعبانه، لفت كتير في اسوان في القاهره، انا جيت اكتر من مره. كل واحد يقول لي عندك انزلاق غضروفي ضيق وتعب الانيميا. اكتر حاجه كانت تعباكي ايه؟ الدوخه ووجع المخ من ورا. الوش تعالجت عند دكاتره كتير، اخدت 6-7 شهور عند دكتور مخ واعصاب. اكتر حاجه تعباكي ايه دلوقتي ودني، الوش اللي في ودني ما بيروحش خالص؟ لا ما بيغسلش اصلا، نهار وليل؟ ليل ونهار. كم سنه على كده؟ 4 سنين 5 سنين. يعني نفسك الوش يروح وتسمعي كويسه؟ ان شاء الله. خلاص قولي يا رب تاني. يا رب ان شاء الله. طيب هننيمك بقى وبعد كده نعمل لك العمليه وان شاء الله خير باذن الله. ان شاء الله. زعلانه ليه كده ومكشره؟ خايفه؟ لا ها؟ الحمد لله. لا ماشي يلا قولي ان شاء الله باذن الله خير. ان شاء الله باذن الله خير ان شاء الله. تكوني بالسلامه ان شاء الله. ان شاء الله ربنا يجعل الشفاء ان شاء الله. شفتوا حضراتكم قد ايه هي يعني مكتئبه وحزينه، وخلينا نتكلم بصراحه ما عندهاش امل. يعني دخلت عملت عمليه بقى لها 4-5 سنين، اللي قال لها غضروف، واللي قال لها التهابات في الاعصاب، واللي قال لها التهاب في الاذن الوسطى، واللي قال لها حساسيه، واللي قال لها مش عارف ايه، وانا جيت كمان قلت لها نعمل لك عمليه. فهي الحقيقه يعني العيانين دول الحقيقه انا بأشفق عليهم جدا الحقيقه، وبيبقوا الحقيقه صعبانين عليا قوي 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 يعني. اللي انا الحقيقه عايزكم تلاحظوه قد ايه هي مكتئبه، قد ايه تخيل حضرتك قد ايه يفضل وش في ودنك، صفاره في ودنك نهار وليل 24 ساعه لمده 4 سنين، وتدوخ وتروح لكل الاماكن وكل واحد يقول لك حاجه شكل، لكن في الاخر ما بتلاقيش نتيجه. الحقيقه العيانين وخاصه العيانين بتوعي انا ما بسيبهمش ابدا، يعني بفضل متابع، وخاصه العيانين الحالات المزمنه بفضل متابع معاهم على طول، شهر و2 وسنه و2. يعني انا كل ما بروح اسوان بتصل بايمان بالتليفون، اخبارك ايه، تعالي اطمن عليكي. الحقيقه انا عايز اوريكم طبعا عملنا لها ايه صحيح. ايمان احنا طبعا عملنا لها بعد ما عملنا لها فحوصات السمع، وجدنا ان عندها التصاقات داخل الودن، والاذن الوسطى الضغط فيها تقريبا مفيش، عندها مشكله في الياف داخل الودن. حطينا لها انبوبه مستديمه، وفرجتكم الحلقه اللي فاتت على ازاي بنعمل عمليه شفط الميه وتركيب انبوبه مستديمه ونتائج العمليه وسهوله العمليه الحمد لله شكلها عامل ازاي. العمليه ما بتاخدش وقت ولا فيها يعني ولا وقت طويل، ولا مشاكل نزيف، ولا مشاكل دم، ولا مشاكل بعد العمليه، والتحسن بتاعها بيبقى لحظي بعد يعني عاده بصور العيان بعد ما بيفوق بساعه وهو جوه السرير بتاعه او في اوضه الملاحظه، ببتدي اصوره اقول له اخبار سمعك ايه. انا عايز اوريكم ايمان الحقيقه بعد 2-3 ما عملنا لها العمليه. خدوا بالكم قد ايه هي الحقيقه مبتسمه. العيانين دول ما بيبتسموش ابدا قبل العمليات، وتفضل عايشه في اكتئاب، وبتكتئبني معاها من كتر ما هي مكشره. بعد العمليه اول ما تفتح الباب وتخش لي ابتسامه، اقول الحمد لله هذا من فضل الله عليا. الحقيقه بتبتسم وداخله مبسوطه وقاعده مبسوطه وبتضحك. انا عايز افرجها لكم الحقيقه بعد ما عملنا لها العمليه، نشوفها وشوفوا ابتسامتها وقد ايه هي الحمد لله تحسنت بفضل الله، ونرجع لكم مره تاني. انا ايمان بتاعت اسوان، كنت عامله عمليه انابيب عند الدكتور هشام. عاملاها من قد ايه يا ايمان؟ عاملاها من 2 شهور بالظبط. دلوقتي الحمد لله ولا بحس ولا بدوخ ولا بترجيع ولا باي حاجه من اللي كنت بحسها فيها. واشكر الدكتور هشام. السمع عامل ايه؟ طمنيني. انت فاكره انت اخر مره قلتي لي السمع كان ايوه في كلام كتير بيصير مني دلوقتي؟ ده بعد العمليه قبل العمليه كده قلتي لي ان السمع اتحسن كام؟ 70-80%. دلوقتي قولي لي بعد شهرين بقى. لا الحمد لله خالص بقيت اسمع كويس. نسبه سمعك كام؟ قولي لي نسبه سمعك كام النهارده؟ الحمد لله 100%. الحمد لله. الحمد لله. هل في ودن بتعباكي عن الثانيه؟ في ودن مضايقاكي؟ لا والله الاثنين زي بعضين الحمد لله.
كنت بتعب كتير وكنت ضغط كتير، بس الحمد لله دلوقتي ما بحسش بأي حاجة. الحمد لله. حافظي على ودانك. الحمد لله، وانا شايفك زي الفل ما شاء الله. الحمد لله. شكرا. تمام. شكرا دكتور هشام، بارك الله فيك. الف سلامة عليك. الله يسلمك. الف سلامة. هذا من فضل الله علينا طبعا. دايما اقول تسمع نتيجة العملية من المريض وليس من الطبيب. في برنامج حكيم الأنف والأذن مع الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن. حكيم الأنف والأذن